السلام عليكم البنات، كيف دايرين؟ كيف داير الاحوال ديالكم؟ نتمنى ان شاء الله نلقاكم بالف صحه وعافيه يا ربي. اليوم بغيت ندير واحد العصير وبغيت نشاركه معكم. تيجي بنين وصحي في نفس الوقت. عندنا بالنسبه للمقادير عندنا هنا ياغورت، فاني، فرماجه، جوج حامضات محكوكين، وعندنا عصير ديال حامضه محكوك، جوج حامضات حتى هما العصير ديالهم معصرين. عندنا هنا سنيده على حسب الذوق، وعندنا هنايا الماء، يطرونس ديال الماء. نبداو على بركه الله. كناخذوا هذوك جوج حامضات اللي حكينا، كناخذوا القشور ديالهم، تنضيفوا عليه العصير ديال هذوك، العصير ديال الحامض، تنضيفوا عليه دانون ياغورت، نضيفوا عليه ياغورت فاني، عندنا ياغورت، تنضيفوا فرماجه وحده، وتنضيف سنيده على حسب الذوق، واحد الحلاوه اللي تيبغي. وغادي نضيف الماء، لترونس ديال الماء باقي هنا، نزيد نكمل وغادي نطحن الخليط. هاد الماكينه الا هي معاها كاع تبغي كاع تقاد. دابا غادي نطحن من بعد ما طحنا الخليط ديالنا. غادي ناخذوه غادي نصفيو الخليط ديالنا، غادي نضيف الماء اللي بقى ليا، غادي نضيف هذيك السنيده اللي بقات، هذاك الماء اللي بقى، وغادي نعاود نطحن. غادي نضيف على باقي الخليط ونحاول نخلط. تقريبا تيخرج لينا شي جوج يطرو تقريبا. غادي نعاود نطحنو مره ثانيه، لان راه صفيناه دابا من هذيك الحامض، قشور ديال الحامض راه صفيناه. غادي نعاود نطحنو المره الثانيه. غادي نعاود نطحنو للمره الثانيه.
بعد ما كملنا الطحين ديال هاد العصير، بعد ما وجد العصير ديالنا، هانتوما القوام اللي تيجي عليه، تيجي ثقيل وتيجي بنين. نتمنى تجربوه وتردوا عليا. بالصحة والراحة. نتمنى ان شاء الله يعجبكم. الا عجبكم ديروا لي لايك، دعموني، تشاركوا معايا في القناه ديالي باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. بسلامه.